ملاك الوحي، رسول السماء، مرحبا بك. هل ترى ما الذي أقاسيه في غيبة ولدي يوسف؟ هل ترى كيف صرت عاجزا لا حيلة لي؟ من ذا الذي خلق يوسف ورباه صغيرا يا يعقوب؟ إله الخلائق ورب العالمين جميعا، الله تعالى. كم ولدا لك غير يوسف؟ 12 إن عددت ابنة دينا. أفهذا عهدنا بك من الجزع بفراق ولد ولك سواه 11 خلفا يا يعقوب؟ لا أحد منهم يعوض علي فراق يوسف، فهو لا نظير له، وحده الله من لا مثيل له. ويوسف ابني مرآة تجلي الله تعالى. كنت أنظر في وجهه فيتراءى لي جمال الله، أنظر في وجهه فيتراءى لي تجلي الخالق. لقد فرطت في مرآة الله تعالى فأضعتها. إن الوجود كله مظهر لتجلي الله ويحكي جمال الله سبحانه. انظر من حولك يا يعقوب. لكن المخلوقات والكائنات كلها ليست ولي الله. يوسف كان ولي الله. لقد أضعت مرآة تجلي الله وفرطت في من له الولاية علي. ومن أين علمت أن ليوسف ولاية عليك؟ من حيث أنه رآني في المنام. نعم، لقد رآني أسجد بين يديه. إن الله غيور، وليس لك إلا قلب واحد، ولا يتسع القلب الواحد لحبيبين. الويل لي يا إلهي، إن كنت قد أسرفت في البكاء على ولد يوسف فاعف عني وتجاوز عن ذنبي. أتوب إليك، فأنا أرى أن ولدي يوسف ولي الله وليس شريكه. يعقوب، هل تعلم متى أعاد الله تعالى إسماعيل إلى جدك إبراهيم؟ عندما فدى الله تعالى عمي إسماعيل بذبح عظيم أنزله من السماء. لا، بل عندما رضي إبراهيم بأن يضحي بابنه إسماعيل في سبيل الله تعالى، وعندئذ استحق عودة إسماعيل إليه. بلى، حق ما تقول، فأنا لم أجد بعد بإسماعيلي يوسف وبنيامين. ولعل الحبيب قد أبطأ في وصالي وحرمني لقياه لهذا السبب. وخجلته وخجلته. لكنني أقسم بالله الذي لا إله إلا هو أنني قد جدت بهما معا، وأن الله الواحد الأحد هو المستخلف والساكن بين أضلعي دون سواه. إن بعد العسر يسرا، عسى أن تكون هذه نهاية الشقاء وبداية السعادة، وعسى أن تكون نهاية الهجر والفراق وبداية الوصال. وكيف لي أن أعرف ذلك؟ استطلع الأمر واستعلم حال يوسف وتحرى أخبار مصر، فلعلك ترى بارقة أمل. رسول السماء، ملاك الوحي، أين أنت؟ إلهي، بعد اليوم لن أشكو بني وحزني إلا إليك أنت.
أنت دون سواك. لن ألتمس كشف الكرب إلا من جنابك. يوسف معك أنت، يوسف من دونك يا إلهي لا شيء، لا شيء، لا شيء. أعبدك وحدك دون المعبودين، ألتمس العون منك أنت. كان يوسف مرآة جمالك أنت، وأنا كنت أنظر في المرآة حتى أراك. ما أزهد المرأة المحبة بالمرآة عينها. إن كنت قد أحببت يوسف فلأن حبي إياه قبس من شعاع عشقي لك، فأنت لا غيرك المراد والمحبوب. حب ولدي يوسف وسيلتي لكي أعي حقيقة العشق، فإذا بلغ العاشق مراده استغنى عن الوسيلة وذاب في الحقيقة كلها. يا إلهي، يا إلهي، يوسف قنطرة للوصول إلى ساحة قدسك.